الثلوج بالأطلس. صفحة الجزائر أخبار DZ نشرت هذا الفيديو وكتبت: سقوط مقدمة أحوال الطقس في المروك. حاجة وحده اللي عجباتني في المنتخب هو قد ما ربح وماركا البيوت، قد ما انا كنعنق البنات اللي حدايا. السلام عليكم الاحباب، غادي ندوكلنا خص السلام من ربي فلاتون ماني كانت كامي ستهنامي السلام د الخواطر النون، الله يبارك فيكم. الصراحة ما رادعوني والله أم هيك داريت لا لقانا ما يساوالن في ميدناد ولا ما يتناقش المواضيع ميدناد من الدرجات حتى ميدن اللي ساوالن في ميدناد اللي تنتقد ميدناد الأغلبية جيتسن ورا تنسول تبع أريد بيان ما يتزود زودي غايسني كارا الفتنة. ولكن الصراحة ما رادوني ميدناد ورا داسني العيب ولا راه تنلمغ ميدناد اللي بدا يساوالن في المساخ هاد الوالدين. اشكو علاش؟ خدتنا وكان سكرن تزري، ولكن ميدناد صافي السلام عليكم اللي كمن تمي غلي شالاخ اللي كمن تمي غلي حقد. اشكو يغنو كان توفيت بنادم اردي التسيل شدوب ارتنا يشروج صافي السلام عليكم. وكان ميدنا دا إدغاما مدخ سكرن وسين دا يلا مقطع ما فك كل سكرن غيا نانا كاسيدي علاش التناماتي إلا دارون الثلج غير المغرب وعباد الله وردانو فلايا ورد المرضيات يزدي الله أول مرة الدار نغيلي الثلج ورفلن الصور ورفلن التقاليد ورفلن حتى كرا الحاجة ورتفلن. المهم بلا فلاتو نطول زرات المقطع هذا وكان نكمل الموضوع. سقوط مقدمة نشرة الأحوال الجوية في المغرب على الهواء مباشرة؟ إذا لا تعالوا نشوفوا سوا. بشمال المملكة مع ثلوج بالأطلس. صفحة الجزائر أخبار DZ نشرت هذا الفيديو وكتبت: سقوط مقدمة أحوال الطقس في المروك. حاولت تكذب، قالت الثلج بينزل على زريبستان فأخذت جزاءها على المباشر. هذا الفيديو حاز على تفاعل واسع وحصد أكثر من 1,000,000 مشاهدة و13,000 like. حسابات أخرى عديدة تداولت الفيديو لأنه مش كل يوم مذيعة بتوقع في البث. طيب جاهزين للمفاجأة؟ الفيديو مش من تلفزيون عربي ومش من نشر جوية، إنما من دعاية لشركة سيارات سوزوكي. Die weiteren Aussichten. Es fällt Schnee bis in die Niederungen. Örtlich besteht Glatteisgefahr. Tja, Glatteisgefahr. Da empfiehlt sich ein Suzuki 4x4. Suzuki 4x4. Sicher bei jedem Wetter. وهون بنوصل لنهاية حلقتنا. قبل ما كمان أنا أوقع. الله مرد سور زريق المقطعات عدة مرات ما نشتايا ورتين كر الصداع يا دورتين اللي والو أبلا يغومن غميدنا، ولكن غادي تزرم سوال النون وسين المقطع غلي شهر. المهم غايد بلون كله تفسر النوريس دار يا الفكاهة ولا تنغد مدكيا سيهما طاليس نغد سيهما اللاص غواد يضر دا غيدي الناتون دي ستماتون هاتي ماشي أبو عمر يدا هو سفلت. حاجة وحدة اللي عجباتني في المنتخب هو قد ما ربح وماركا البيوت، قد ما انا كنعنق البنات اللي حدايا. كون دزنا لل demi-finale تقدروا تصفقوا، خذوا راحتكم، حركوا الرش باش والله بقينا دايرين النية مع السي الكراكي، دير النية دير النية دير النية. واحد الدرية وكثرت ما عنقتها في القهوة، كنت زدتو لل finale كون حملت مني زعما الصراحة باش نكونوا عرفنا غيني تقوى أرس تصفاق الشمايت ربي سكوية غتجمعات غيلا. إوا ها هو اللي يبهدل نتا مغارت تفروخت ماشي أبو عمار تزريت ولد ما كليفتنا القهوة كيس تفرجة مفلا ستيني مسيو اللاص.